السلام عليكم اخوان، مع عقارات ايمن ديما ديما كاين الجديد. اذا كنتمنى يعجبكم la vidéo، ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد. نبداو على بركة الله. عندنا اليوم هاد الشقة الخوت اللي كبيرة ما شاء الله. اذا الخوت هاد الشقة كتواجد بالطابق الاول، اذا كتوفر على جوج ديال البيوت، صالون، كوزينه، حمام، toilette، séjour. اذا الدار مصلوحه مزيان الخوت، حدا المسجد ديال القزابري في سيدي معروف النسيم. كيف قلنا الخوت قريبه لجميع المرافق، العمارة راه نقية. بالنسبة لل métrage ديالها هو 100 متر. حتى لهنايا غنكونوا عطيناكم جميع المواصفات. كنتمنى يعجبكم la vidéo. الثمن غنقولوه لكم في اخر la vidéo، اذا كملوا la vidéo حتى الاخير باش تعرفوا الثمن ديال هاد الشقة. وكيف العادة ما تنساش تشاركوا في القناة وفعلوا زر الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد، و les commentaires الزوينين ديالكم راه كنقراوهم كاملين. واللي مهتم يخلي message على النمرة الظاهرة على الشاشة. اذا بالي قبل لي سيل. غنكون وصلنا لنهاية la vidéo. اذا كيف وعدناكم غنقول لكم الثمن في اخر هذا la vidéo. ثمن الخوت هو 80 مليون قابل للتفاوض. اذا اللي مهتم كيف ما قلنا يخلينا message على الظاهرة على الشاشة.